النجم محمد هنيدي ليه معايا موقف لازم احكيه لكم لوجه الله امانه. المهم ابتدي معاكم الحكايه. الفكره ان انا اساسا شغال مخرج في التلفزيون، وعندي حلم قديم من ايام الجامعه، وكنت واخد احسن ممثل في الجامعه في سنه التخرج. قلت اجدده من 3 4 سنين، ورحت خدت لي ورشتين تمثيل وبحاول اعمل اختراق لمجال التمثيل، لكن ربنا ما اذنش بالانطلاقه لسه. يعني بعمل لي مشهدين ثلاثه كده في ايه، في كل شويه في عمل ولا حاجه. اتصل بيا مكتب الكاست، في عندك مشهدين ثلاثة هتعملهم مع النجم محمد هنيدي. أنا طبعا فرحت، فين يا جماعة؟ قال لك ده في العين السخنة، أنت هتروح تصور في الفيلم الجديد بتاعه اللي اسمه الجواهرجي. رحت والحمد لله، وأول ما وصلت الناس قابلوني كويس، وقابلني أستاذ إسلام خيري المخرج، راجل جميل وزي العسل. جينا ابتدينا أول مشهد كان بيني وبين أستاذ محمد هنيدي وأستاذة منى زكي، بس يعني مفيش حوار بينا، كان باللي هو رياكشنات من بعيد بنسميه مايم. وكان المسافة بينا كبيرة، يعني تتعدى 5 6 أمتار. مش هقدر أحكي المشهد عشان ما أحرقوش. المهم خلص المشهد، ولقيت أستاذ محمد هنيدي بعد ما خلص وهو معدي قدامي بيبص لي بيقول لي شكرا يا أستاذ. أنا خدت الكلمة إيه؟ أنت النجم الكبير محمد هنيدي بتبص لي أنا اللي واقف قدامك في مشهد بيمثله بالرياكشن من بعيد، وأول مرة تشوفني؟ والله لا يعرفني ولا أعرفه، دي شهادة لوجه الله. اسمعوا قصة للآخر. المهم قعدنا بقية اليوم، وهو كان عنده تصوير بعض المشاهد وأخروني للآخر عشان لسه ليا معايا مشهد تاني. وجينا على بالليل وكنت بقى خلاص هلكان، واقف بقى في اللوكيشن ومستنيين النجم يدخل علينا، وابص الاقي علينا داخل حاجه كده طاقه من النور، اللهم صل على النبي. ودخل سلم على كل اللي موجودين. تحس ان في بهجه حصلت كده في اللوكيشن، واول ما دخل علينا فعلا ربنا يبارك له. خلصنا المشهد وعيدناه مرة اتنين، أستاذ إسلام خيري المخرج عمال ياخد التفاصيل اللي هو عايزها. فبعد ما بيخلص المشهد بيقعد كده على جنب هو والنجم، وبيبصوا على المونيتور، يبصوا على المشهد. لقيت أستاذ محمد هنيدي وأستاذ إسلام عمالين يضحكوا، وكان المشهد ده جماعي، وأنا تقريبا يعني الشبه الوحيد اللي بيتكلم معاه في المشهد. لقيته جاي بيقول له أستاذ إسلام إيه، خلي بالك الراجل ده ممثل كويس. فأستاذ إسلام قال له طبعا ما أنا اللي اخترته. قال له لا، ده ممثل حقيقي. الكلمة دي أول ما سمعتها يا جماعة عندنا في مجال التمثيل، ممثل حقيقي يعني أنت ممثل كويس، يعني ممثل بتتمثل كأنك ما بتمثلش، بتديني الإحساس الحقيقي. فلقيت نفسي قلت له والله يا أستاذ محمد دي شهادة يعني أنا أفتخر بيها. الدنيا ما بقتش سايعاني أول ما لقيته بيقول كده. انت نجم وانت ما تعرفنيش، وانا ممثل يعني هاوي وباجي اعمل مشاهد ثانويه، ولا عمرك شفتني ولا احتمال تشوفني تاني. لكن ايه الجمال اللي انت فيه من اول اليوم، بتديني تحيه ان انا وقفت قدامك في مشهد واحنا ما اتكلمناش مع بعض، ولما طلعنا وعملنا المشهد اللي كان فيه حوار جماعي وانا بتكلم يعني وليا الشرف ان انا امثل قدامه، انه يؤكد على استاذ اسلام يقول كلمه زي كده. عايز اقول لكم فجاه كده حسيت ان انا احمد عز مثلا في نفسي. بقيت واقف كده عمال ابص بقى للمصورين والناس بتوع الاضاءه، النجم قال عليا شهاده حلوه، ده انا ممثل بجد. وبعد ما خلصت طلعت اجري على الاستاذ محمد هنيدي وقلت له الف شكر يا استاذ، كلامك الجميل اللي قلته لي ده يعني شهاده. قال لي على ايه؟ ده حقك، انت هتبقى ممثل كويس. ولسه بيكمل ان هو يدي طاقه ايجابيه. والله انا عايز اقول لكم ماشي في اللوكيشن عمال يضحك مع كل الناس، وتواضع ملوش حل. والله الله يبارك لك، لاني كنت فعلا جات لي في وقت انا كنت محتاجه. انا كنت فعلا قبليها ابتدى يكلمني ناس اصدقاء ليا في مكاتب كاست ويقولوا لي على اوردرات وينزل. اقول لهم لا، انا ابتديت افقد الامل، الموضوع صعب ان هو يوصل. بس الدفعات اللي زي دي هي اللي بتقدر تخلي الواحد يسند نفسه ويكمل. اتعلموا يا نجوم مصر، شوفوا الراجل اللي تعب فعلا، هو ابن بلد اصيل ومن امبابه ويعرف ربنا. انا عايز اقول لكم قبل ما يقول المشهد كل مره لازم يقعد يصلي على سيدنا النبي ويتمتم كده، الله اعلم هو بيقول ايه، بس هو حاجه واضح ان هي قران، واضح ان في عمار كبير بينه وبين ربنا، وهو ده اللي عمل له الطله الجميله وحب الناس ليه. والله انسان محترم، ودي رساله حق حبيت اقولها، لانه تعب فبيحس باللي قدامه. في نجوم كتير يا جماعه قابلتهم في مشاهد، يعني اللهم احفظنا، بيبقوا ماشيين يا ارض تهدم عليك قدي. الله يبارك لك في عيالك وفي مستقبلك وفي صحتك يا ابن البلد يا اصيل. وابقوا تابعوا الفيلم اسمه الجواهرجي، وده هيبقى اول فيلم يجمع بين الفنانه منى زكي والاستاذ محمد هنيدي من 23 سنه، وان شاء الله يعجبكم. وربنا يكرم وما يتشالش ال3 مشاهد بتوعي تبقى فضحت فضيح. ما هو احيانا لما الفيلم بيطول المخرج بيضطر يشيل المشاهد اللي يعني ملهاش حاجه محوريه في السيناريو.
وربنا يجعلني ويجعلكم من جبارين القلوب المكسورة. الله يبارك لك يا أستاذ محمد، يا أصيل يا ابن البلد. سلام عليكم، مسوا بالعافية.